المزمور 85. رضيتي أربي على الأرض ديالك ورجعتي العز ديال يعقوب. غفرتي المعصيات ديال الشعب ديالك وسترتي كاع ذنوبهم. وقفتي السخط ديالك كله وتراجعتي على الغضب ديالك القوي. رجعنا آ إله نجانا وبعد الغضب ديالك علينا. واش غتبقى غضبان علينا ديما؟ واش غادي تخلي الغضب ديالك يبقى من جيل لجيل؟ واش ما غتعاودش تحينا من جديد باش شعبك يفرح بيك؟ ورينا رحمتك أربي وعطينا النجا ديالك. راني كنسمع شنو كيقول الله. الرب كيتكلم بالهنا للشعب ديالو واللي متقيينه، ولكن ما خصهمش يرجعوا لهبالهم. راه النجا ديالو قريب من هادوك اللي كيخافوه باش الشان ديالو يسكن في أرضنا. الرحمة والحق تلاقاو والتقوى والهنا تجمعوا. الحق من الأرض كينبت والعدل من السماء كينزل، والرب حتى هو غيرزقنا بالخير وأرضنا غتعطي غلتها. العدل غيمشي قدام الرب وغيوجد الطريق للخطوات ديالو.